السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله جيت بغيت ندير نعطي الرأي ديالي في la liste ديال المنتخب الوطني، والاختلاف لا يفسد في الود قضية. حنا ما عندناش مشكل ديال الاختلاف، وحنا عندنا مشكل ديال الغيرة على الكرة الوطنية، خاصة المنتخب الوطني. أنا ملي تنشوف la liste، أنا بعدا قبل من la liste داك الاستفزاز عنده في الندوة الصحفية، وماشي أول مرة تيديرها. سبحان الله تيجبد coupe du monde وبغى يركب على الموجه ديال المنتخب الاولمبي، ونسى انه كارثة اللي دار coupe d'Afrique بجوج، وخلينا ننسى الوسط مع الاسف الشديد. انا هضرت على القضية ديال انا هبط vestiaire ما هبط. الندوة الصحفية خص تلتزم، الندوة الصحفية خص احترام الاخر، الشخص الاخر اللي تيهضر معاك. والقضية اللي هبط هو ال vestiaire تيهضر مع اللاعبين، ديك الصورة اللي خرجات راه فعلا تتنقص من المدربين، تتنقص منهم، متبقاش تعطيه قيمة داك المدرب سكيتي. وكملت وجبتي انا المشرف العام، انا اللي جبتو. هادشي كان يتكلم، انت قلتي راه هادشي مورا coupe du monde 22، اذا كنتي تقولها انت خرجتي دابا قلتها من حقنا، وما خصهاش تكون انت تكون كاع مشرف عام ما ديرهاش. واخا المدرب راه يعنقك ويسلم عليك راه تيحس بالحقره، surtout ملي قلت انا اللي جبتو، ماشي هذيك هي الطريقة. اتفقنا مع الجامعة مع المدير التقني طار سكيتيوي هو اللي يصلح، ماشي انا اللي جبتو. حنا عرفنا الشرع ما بغاش يتوافقوا معاك بداك الشيء، انت بغيتي لي يكون تحت يديك. مع الاسف انت ديما تقول انا، عندك الانا بزاف. انا راه شفنا coupe d'Afrique شفنا الانا كي دايرة، هي اللي خرجت عليك. انا بغيت نهضروا على هاد la liste، انا ماشي ضدهم، انا ضد الطريقة اللي تيلعب والطريقة اللي تيتكلم بها وطريقه الاختيار. مع الاسف الشديد عندنا النكافه والبراحه بزاف، هادوك اللي تيقلبوا على les tickets باش يتابعوا المنتخب. راه شفنا coupe d'Afrique اكثر من 140 صحفي مشى معاهم. لا سيدي، حنا تنتقدوا بطريقة بناءه وغيره على المنتخب الوطني وعلى اللاعبين اللي يستاهلوا. انا بالاحرى هذا المدرب قلتي عندك ثوابت. انا عرفنا هاد la liste خدمتي فيها العاطفة بزاف، انا غادي نقول الاسماء ديالهم. عرفنا عندك ثوابت، عرفنا انك coupe d'Afrique غادي تلعبوا هنا في الدار راك م qualifié، وعرفنا coupe du monde غادي تمشي بعينك مغمضين. هاد الاقصائيات الاولى تمشي ل coupe du monde بعينك مغمضين، كان واحد الوقيته نقولوا صعيبة، وما انت دابا راه ما صعيبش. باش نعرف انا سيدي غادي نهضر على اللاعبين. كان بالاحرى تعيط لهم، كان بالعمري ديال الراجل يدوز سنة مستوى عالي، عبد الله خفيفي، حريمات، زحزوح، خافي. انا من دور ديال هاد الناس كنتي تعيط عليهم. بعض اللاعبين انا نعرفهم كاين المكانة ديالهم وخدمتي معاهم العاطفة جبتيهم. ايام يا ربي تا هو في المستوى عالي وتلعب بانتظام ورسمي، هادو لاعبين كنت نجيبهم. العاطفة مثلا خدمتيها في défense، خدمتيها مع داري ازنو باقي شام ما كنتش نعيط عليه. بالاحرى كان يمشي الفترة، وكنا كنا شفنا مع بايرن ميونخ قلنا السيد خصو يلعب وما مشاش. بالاحرى كان يكون هو arrière gauche، لان اللاعب خصو يلعب بال pied ديالو ماشي بال contre-pied ديالو. défense داري، يونس عبد الحميد جوج، رغم انه هو راه مؤقت النتيجة سيد كاد وغادي يلعب. وجبتي اكرد. تنهضر على ال défense، ما تنهضرش على الحراس، الحراس كاينش الكلام عليهم. تنهضر على ال défense واللي درتي معاهم العاطفة، اكرد ما موجوش ما تيلعبش هذاك العام، يقلب على فرقته. تنعرفوا لاعب ممتاز يقلب على فرقه، نهار يكون apte مرحبا. وسط الميدان نقدر نقول لك أناحي وخنوس. علاش أناحي؟ تنقولش انا أناحي المستوى ديالو ضعيف، مستوى عالي كرويا، وكرام داك العام ما ملتزمش كرويا. بالاحرى كنت نعيط على حارث، مستوى ديالو ثابت، وداك العام كان من احسن الناس les passeurs مع مارساي، والان تيدخل بانتظام ومستقدم مستويات عالية. ربما عندك شي مشكل معاه، ماشي كرويا ما تقولش لي كاين هذا بلاصو ولا ما بلاصو، كاين شي مشكل معاه خص تخرج وتوضحها. مع الاسف داك اللاعب ضايع. هذا ديال ال terrain. نشوف الهجوم، واحد اخر خدمتي مع العاطفة هو زياش، ما تيلعبش بانتظام. الماتش الاخيرة لعبه mi-temps. ما بقاوش نعطوا القيمة لشي لاعبين اكثر. ما تنقولش انا جري عليهم، نحسنوا المستوى ديالهم، نمشيو للفراقي اللي يتلعبوا فيهم اكثر. مزيان تحافظ على الثوابت، ولكن الثوابت خاص يكونوا يعطيو. راه شفنا Coupe d'Afrique جبتي الثوابت، شوف الكارثة اللي درنا، خرجنا من باب صغير، مع كلشي كان موفر ليك، لاعبين كاينين، ماديا كاينين، معنويا كاينين، احسن اوطيل، وحنا l'hôtel نبنيو لعباد الله ونخليو لهم تما، ما عندناش. قلنا هضرنا على جياش، كذلك غادي نهضروا حتى على نصير، باقي المستوى ديالهم ما كاينش. انا هضرتي معايا دابا في الدفاع، غادي نقول لك بحال دابا arrière droit كاين حكيمي، مزراوي، الوحيدي، الشيبي، اربعة تيلعبوا arrière droit، اربعة ما يمكنش، خصني نضحي، اربعة تيلعبوا arrière droit. انا دابا غادي نعطيك التشكيلة اللي تتبان لي انا كمنتخب. كنت نهضر على بالعمري كان يجي، كان على قلت لك حريمات، زعزوع، خافي، ياميق، هادو اللاعبين. انا بالاحرى كنت مأهل، خصني نشوف deuxième équipe اللي غتلعب ليا وتتوضحها في الندوة الصحفية، ماشي تستفز، وضحها، ماشي لا خصني نخلي الثوابت وتنثيق فيهم. الثقة راه ما بقاش نقول لك قضية ديال الثقة، تقتي Coupe d'Afrique وجينا عصبتي عباد الله وجينا، وتاق فيك راجل الجامعة وما تيتحمل المسؤولية ديالو، رئيس الجامعة معاك. في الاخر نقولوا هو تيتحمل المسؤولية، اش المسؤولية؟ ترد لنا فلوسنا، لا انت لا رئيس الجامعة، فلوسكم هذوك من جيبكم، هذاك مال العام. خصنا نعرفو. انا هضرت معايا نقول لك حارس بونو ما تنهضروش عليه، وخصنا نجربو بحال بن عبيد، ما يمكنش تجيب remplaçant ولا محمدي. اذا خصنا نجربوهم، حنا بونو تنعرفوه، هادي مقابلات رسمية على طابع ودي، هادي معروفين. arrière droit حكيمي، arrière gauche مع الاسف الشديد ما كاينش اللاعبين اللي قلت لك بالاحرى هما اللي خاصهم يكونوا. نقدر ندير شيبي، ما نديرش مزراوي. مزراوي شفنا مع مانشستر يونايتد تيعطي arrière droit احسن، نقدر ندير مزراوي نجربو، حتى ما كانش حكيمي يكون مزراوي. arrière gauche ندير شيبي، وندير يونس عبد الحميد مع ابقار، ابقار رسمي مع الافيس، يونس كوثري مع سانتيتيان. تنتفرجوا وتنعرفوا الكره. وسط الميدان بدون منازع مرابط ريتشاردسون مستوى لمستوى شفناه مع فيرونتينا، مرات ما تناقشوش عليهم، وتبقى الاخرين كاحتياطيين. كنتمنى كان عزوز يكون، كنت نتمنى الا كان مصاب الله اعلم. قدامهم كعشرة نتمنى يكون اخو ماش، بحال اللي داروا بارسا ملي كان رولاندينو كان ميسي تيلعب في la droite، ودخلوا كعشرة وعطى اخو ماش تقريبا عنده نفس ال style. نتمنى يلعب 10 اخو ماش. l'ailier gauche ندير دياز، l'ailier droit ندير دياز، avant-centre رحيم ما تناقشوش عليه، l'ailier gauche نديرو الزلزولي، يعني المستوى ديالو طلع، لكن تنتقدوه ماشي تنتقدوه يسير فحالك. وقال هو ورجع المستوى ديالو في الاولمبي يستاهل. كان هذا اللي تنهضروا عليه هنا. المشكل اللي كاين هو هي العاطفة، العاطفة مابقاش خدام كره القدم. كره القدم اللي موجود له ارض اللي تيلعب، ماشي واحد تيلعب 2 دقائق ونعيط عليه، ولا واحد ما تيلعبش ما تيترينش مع فرقته، ما باغيش فرقه، باغي يمشي فرقه اخرى ونديروا له حنا ال moral. لا، حنا عارفين المستوى ديالهم كي دايرين، خصو يحسن على المستوى ديالو ويمشي للفريق ديالو ويلعب. مرحبا، بحال كدير عطية الله. ملي داكشي اللي قلتي عندك تناقض حتى في الندوة الصحفية، داكشي اللي قلتي على عطية الله ما موجودش، راه هي على داري، على أوناحي، على أخنوس، على زياش، على نصيري، هادو كلهم لاعبين ما تيلعبوش، ماشي في مستوى كبير. خصنا نعترفوا بحال هكا. تنقولكش انا ما تعيطش عليهم، المستوى ديالهم لا طلع، حنا كل ما غادي نشوف نقول يستاهل المنتخب الوطني. هذا ماشي فريق منتخب وطني. عندك مشكل مع البطولة الوطنية، حنا عارفينك. ما تقولش لي شي كره القدم واللاعبين ديما كاينين. حنا اللي كان عندنا مشكل ماشي مشكل اللاعبين الوطني، حنا عندنا مشكل ديال الجامعة. اما تيجي راس الجامعة بدون مستوى، اما هو تيختار شي مدرب ذو المستوى، اما تيختار شي مدرب اللي تيدير العاطفه، اما تيختار شي مدرب اللي تيغلبوا عليه الجامعة وتغلب عليه الوكلاء والسماسريه. باش ما تقولوش ما كاينش لاعبين، ما بقاوش تكذبوا علينا. حتى بعد الله يستر دوك المحللين، دوك النكافه والبراحه اللي تيبغيو يخدموا الاجندة ديال الجامعة ويكسبوا داك الود والحب ديالها باش يعطوهم les billets باش يخرجوا مع المنتخب. مع الاسف الشديد خصنا الصراحه. تنكرش كاين بعض الصحفيين تنتصنت في الراديو برافو، ملي تنسمع روحلي ولا جمال وبعض المحللين تيبردوا لي غديدي، تيهضروا بمنطق، ما كاينش العاطفة. مع الاسف الركراكي باقي تيخدم العاطفة، لاعبين تيجيبهم باش يقلب لهم على فروق. هذا ماشي، انا ما عندناش بلاصة ديال التحاليل. هذا فريق اللي ارجي ونجيب لاعبين اخرين لان هذا déjà qualifié. كاين لاعبين يستاهلوا. انا ملي تنشوف انا بالعمري المستوى ديالو ثابت، ولا عبد الله خفيفي ولا يامي، هادو الناس ثابتين، بينوا على الاهلية ديالهم داخل المنتخب. تبارك الله كحريمات كزحزوح نعطيهم فرصة. كيامي راه حشومه ما يلعبوش، لان déjà كاين خصنا ال deuxième équipe باش حتى لا اخرين ما موجودينش يكونوا aptes. ونتمنى دوك الدوميات ما تلعبش ليا يكونوا gauchers بجوج، فرقه راه تكون ميله. انا فرحت ريشاردسون لان عسري هذاك ال poste بحال العظيم تيبغي عسري. نتمنى يكون هو الغوليه ولا يكون مرابط هو الغوليه ويكون هو قدامه شوية، وتبقى التوفيق من عند الله سبحانه وتعالى. حنا تنهضروا من الغير على المنتخب، انا ماشي ضد الركراكي، حنا الركراكي بغينا يبدل النمط ديال اللعب ديالو، لان الناس كيتيو هجومي ما عنده حتى علاقة سميتو بالركراكي. نتمنى لان هاد la liste وهاد اللاعبين اللي عندك ما تيسمعش اللي كتلعب بديك الطريقة اللي ما تلعب بها دفاعيا، باش ب Coupe d'Afrique كارثة عظمى وزاد المقابلات الحبيه. نتمنى التوفيق من عند الله وتبقى المدعمين المشتركين يكونوا اكثر. حنا تنهضروا غير على الحب ديال الوطن ديالنا، ولا يشوف المرة يدير لنا abonner like و partager لنا التعليقات ديالكم، واختلاف لا يفسد في الود قضية. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.